على محمد. هاي البالة شوفوها، استندر المال جديد، بيها جملة وبيها مفرد. هذا المال مثل ما تشوفون. وخر لهاي، راويني غيرها، راويني غير هذا استندر كله رجالي. هاي اللي ياخذها على باب الله يبيع القطعة ب10، يبيعها ب15، بعد هذا رزقه. الاحجام كله خاص. تمام. الضوء شاع عليها مثل ما تشوفون. والله هاي زيتونيه. تمام. هذا كله استندر رجالي، رجالي شبابي فقط. تمام. ونزلت ولادي، عندنا خير من الله. هاي بالنسبة لهن راسلونا على مود نبلغكم باسعارهن. راويني اياها، راويني اياها، راويني اياها، كفها بيدك، عاشت ايدك. هاي الضوء تاصل عليها. ذن كلهن راح يكونوا موجودات بمجمع بيت الكحل. الزلم لهم حق علينا. حكي عدل والله. هاي هذا زيتوني وفول، طبعا الشمس صايرة عليهن. شوفوا لي هاي الشغل، هاي زين. شوفوا لي اياها، بيها قياسات خاصة كلش هواي. باوع لي، باوع لي، الشغل يجنن. هذا كله جديد، مثل هاي هسه ب25 مثل الورد. هذا عندنا القطعة سعرها 5000 دينار. شوفوا لي اياه كله 5000 دينار. هذا بعده حكي لا مكو ولا شيء. كف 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 كف. باوع لي، هذا كله قياسات خاصة. هاي لوني. اقلب له هاي. شوف لي اياه، هذا الحكي بعد لا مكويه ولا شيء. هاي قبال عينكم كله على 5. بالعافية عليكم. باوع له هاي، هاي مختلفة. من هسه قام يعزل، والعباس ما خليك تاخذ قطعه. ذا للعالم حصرا. شوف اللبسه مالتها سعرها 5000 دينار. شبابي رجالي، مو البس له هاي فد وليدك. يلا باوع لقطع مختلفة يا جديد، كله صيني. هذا كله فول دارلي 5000 دينار. هذا مو فول مو قبول. طبعا حاليا من المخازن، اي واحد يريد بالة توفرت عندي بالة، وتوفر عندي جديد، واثنينهم فول. بنقول لكم فول فول. وتوفر عنده رجالي، الرجالي قياسات اعتيادية وقياسات standard. تمام. بالنسبة للرجالي القطعة ب5000 دينار. غراض 1 على 1، يعني ما معاتب. على باب الله، امانة الله. هسه هاي القمصرة كسرتها بها قطع، تعلقت بها ب25 مثل الورد. قطعة ب5000 دينار. اهل الجملة حكيكم يختلف. انا خادم غراض خير من الله مثل ما تشوفون. شنو اللي تاخذونه؟ مخازن مالتنا شغل حكي عدل، بولادي ببناتي برجالي بنسائي، قياسات خاصة، قياسات اعتيادية. جاي يجهزون. هاي هسه البالة قدامكم طقيناها. تمام. ب240,000 البالة الكاملة سعرها 240,000 رجالي، شرط رجالي. اذا مو فول مو قبول. شوفوا لي اياها بس كله هاي كله يجيكم رجالي مثل هاي. امانة الله هاي هسه تتعلق ب25 مثل الورد، كله قياسات خاصة ب240. اي بالة.